عليكم الله ما تحكموا علي، انا ما بصرف كتير، ما قاعد اصرف كتير يعني. بعدين دي حاجات شهرين يعني، ما حاجات شهر واحد. وفي حاجات يعني ما بتتفوت يا جماعة والله. سلام يا حلوين، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية. الليلة الفيديو عن مشترياتي. يا اخي صرف القروش ده عار، لكن في نفس الوقت لما تلقى روحك انك انت اخدت حاجات انت بتحبها، انت ما في ندم خالص. انا هحاول كلها اجمعها لكم هسي في الفيديو ده، لكن هي كل حاجة منهم اتاخدت في وقت مختلف. جزء كبير الفواتير ما معاي، هحاول اشوف اسعار الاصلية واخدها لكم هنا او هنا. وفي حاجات يعني مثلا في ماركة معينة مثلا دي هعمل لكم بها فيديو براهو، هيظهر لكم في الفترة الجاية. وعشان تتابعوا كل الفيديوهات ما تنسوا تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب وتدوسوا على علامة الجرس وتدوسوا all notifications على اساس انه اي فيديو ينزل لي تجي به نوتيفيكيشن وتشوفوه. اوكي يلا نبدأ الفيديو. طبعا اول محطة لازم امر عليها، يعني كل فترة كده بمشي وبديه طلة، اللي هو ألتا بيوتي. فأخدت كم حاجة كده، هم أنا ما هقعد أقول ما كتيرين يعني، هي في النهاية التوتال بتاع قروش مع بعض كده كمية. أنا هوريها لكم بدون ترتيب. تمام. أخدت الفيس سبونج دي، شكلهم عجيب. شوفوا شكلهم كيف، شكلهم زي الدايموندز من ريل تكنيك. مكتوب انهم لايف فورس، ما فاهمه لانه معناه هيعيشوا لزمن طويل ولا شو. المهم هم كان عليهم تخفيض من 999 ل 497 هنا مكتوبه. تمام. صراحة شكلها يعني أنا يعني جنني وعجبني شكلها، فكرة الدايموندز دي. وبعدين يعني كم واجهة وكم كده، قلت أجربها يعني، فقمت اشتريتها وسعرها كويس. أعمل إيه؟ تمام. نيكست أخدت من NYX، أخدت الأيلاينر ده اللي هو مكتوب إيبك بلاك موس لاينر. صراحة حبيت انه اجرب حاجة مختلفة، وسمعت عنه كلام كتير حلو، فعشان كده اخدته. هشوف يعني هستخدمه في الفيديوهات الجاية. طبعا في حاجة عشان تكونوا عارفين انه في حاجات اوريدي فتحتها وفي حاجات اوريدي استعملتها، لكن ده من الحاجات اللي هو لسه في الباكيج بتاعته، ده لسه ما استعملته خالص، لسه في الباكيج بتاعته، لكن برضو كان تبع الشهر ده. أخدت تاني ال LA برو بريب برايمر، فيس برايمر، وهو سيليكوني، من الحاجات اللي هي ترافل سايز، على أساس إنك أنت تجرب وبعد ذاك عجبتك بتيجي تاخد اللارج أو المقاس الأصلي الكبير. أخدت ده السيتنج سبراي برضو بتاع LA، مثبت، كاتبين بانه هو الفينش بتاعه مات، فاستخدمته تقريبا مرة واحدة في فيديو واحد، وهشوف الفترة الجاية دي هيكون عامل كيف. اخدت تاني ال LA فاونديشن دي، ما داري يظهر لي. اخدت الفاونديشن دي اللي هو درجتي اسمه البرو مات، ال AHD لونج وير مات فاونديشن، درجتي اسمها جولدن برونز. استخدمته برضو في كم فيديو الفترة اللي فاتت دي. حلو يعني كده لغاية بكرة، بعد بكرة كده. تاني من ألتا ده اللي هو من ماركة ألتا نفسها، من ألتا بيوتي نفسها، عاملين لاين لفريدة كهلو.
فريدة كهلو ما حكي لكم عنها هسي، حكي لكم عنها في فيديو تاني لانه اصلا لوك وانا عايزة اعمله. ده كان عليه تخفيض من 10 دولار ل4.99، نص السعر يعني. لونه قريب للي انا عاملاه صح. بعد ذاك من التا برضو اخدت من ويت ان وايلد اللي هو دي ليبستيك برضو طيب، مكتوب فيه الميجا لاست ليكويد، ودي درجته بيري، شنو بيري ريكوجنايز اسمها 926 بي. لونه جميل يعني، هو لونه اغمق شويه من الدرجه بتاعتي اللي انا عاملاها هسه تقريبا من الويت ان وايلد. انا بحبهم شديد بتاعت ويت ان وايلد ديل كلهم على بعضهم. باقي المشتريات دي اخدتها من 5 بيلو. اخدت من ويت ان وايلد البرونزر ده اسمه وات شيدي بيتشز، وات شيدي بيتشز برضو هستخدمه لكم الفترة الجاية. عندهم برضو الويت ان وايلد، شوفوا الدرجة دي، شوفوا الدرجة دي يمينة كيف، ما عندها علاقة طبعا خالص، ما عندها علاقة باللي انا عاملاه دي. حاجة نود براونش حاجة زي كده. ده اسمه give me موكا. اخدت من 5 بيلو ما حصدق حصل شنو. من 5 بيلو ماخده الدرجة اللي هي نفسها كان اخدتها من نفسها نفسها بيري ريكوجنايز. شفتوا الزول لما تعجبوا نفس الحاجة وناسية ان انا ماخدها، مش ناسية، انا مفتكراها درجة مختلفة يعني، طلع انه انا ما اخدته، اشتريته مرتين. اخ انا اخ. اوكي من 5 بيلو المانيكيرين ديل، بالله عليكم عينوا الشيتس، شيتس تجنن بجد تجنن. درجتين صراحة، كل واحدة تجنن أكتر من الثانية. الماركة اسمها فريش بينت. الكيس ده انتهى. أوكي، واحدة من مشياتي بتاعت وول مارت أخدت من ميبلين اللي سوبر ستاي، اسمه سوبر ستاي مالتي يوز فاونديشن ستيك. أخدته على أساس إنه أستخدمه از كونتور ستيك، لونه كده درجة اللون يا اوكي. اللون اسمه دي برونز 370 برونز انتنس. تاني باكيت بتاعت مشتريات كان اخدتها من بليف بيوتي اللي هي في دولار جنرال. اخدت مثلا اخدت الفاونديشن ده منهم من بليف بيوتي، هو سكين فينيش فاونديشن ميديوم تو فول كفرج. تمام، الدرجة بتاعتي اسمها ساند، ده ب5. اخدت الماسكرا دي اوريدي فكيتهم انا. اخدت الماسكرا دي هي براون، درجتها براون، واسمها هاي دراما فايبر ماسكارا. تمام، دي برضو اخدتها برضو من ماركة بليف. اخدت الايلاينر ده، الايلاينر ده من بليف لونه بني، عارفين ده بينفع مع ميك اب صباح. واخدت الليبستيك ده هو مات شيد، تمام، من بليف. الدرجة دي اسمها ميس شيف، اسمها ميس شيف. دي اللي انا عاملاها دلوقتي، دي اللي انا مستعملاها دلوقتي. واخدت كمان منهم الاي شادو باليت دي. هم عندهم وايد رينج بتاع اي شادو باليتس. الحاجات واستعمالي ليها حكون هستعملها ان شاء الله في الفيديو الجاي. يا ريت تتابعوه على اساس انه تشوفوا كل حاجه طبقتها كيف والكواليتي دي عامله كيف لحاجه كلها ب5 دولار يعني.
من نفس المحل لكن ما من نفس الماركة من البليف، يعني هو المحل بتتباع فيه أي حاجة. فلقيت برضو الاير سبان اللوز باودر اير سبان دي ترانسلوسنت اكسترا كفرج، استعملتها برضو في اللوك. ولقيت السائل ده بتاع العدسات. نمشي للي بعده. طيب كان في فيديو نزلته لكم في الفترة اللي فاتت، هخليكم اللينك بتاعه هنا. كان مشيت على محل اسمه تي جي ماكس، فكان من الجولة ديك نفسها اللي انا صورت عليكم في الفيديو، هخليكم لينكه ده. اخدت حاجتين، في واحد اوريدي ظهر في الفيديو، الثاني لقيتها بعد ما الكاميرا بتاعتي فصلت. الحاجات بقى اللي اخدتها شنو من تي جي ماكس. اخدت الباليت دي من بروفيوجن اسمها سولتري باليت، سعرها 6.99. تمام. سعرها الأصلي هخليه لكم هنا. الباليت خرافية يعني. أخدت تاني دي اللي كانت ظهرت هي في الفيديو، المون داست من ايربن ديكي. الباليت دي يعني اتبسطت بيها شديد اتبسطت بيها خالص. سعرها كان 17 17.99 وسعرها اصلا كمو 40 دي حتى الحاجات اللي انا مبسوطه بيها خالص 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 خالص. ده اخدت لي كان شقاره كده على سيفورا، وكانت والله ماشيه صدفه، يعني مشينا عشان ناخد حاجه معينه ودخلت سيفورا كده مسافه الاولاد يلعبوا ولا بتاع، واشتريت الحاجه اللي اشتريتها دي. تمام. اشتريت شنو؟ اشتريت هدى بيوتي ويلكم تو ماي وورلد. هي اخدت فاونديشن. الفاونديشن بتاع دي اللي هو شنو؟ فاوكس فلتر مكتوب فاونديشن، درجتي اسمها جينجر بريد. واخدت ده اللي هو تانتور كونتورينج بتاع هدى بيوتي بالمناسبة، واستعملته برضو هو كونتور اند برونزر كريم. واخيرا وليس اخرا، يعني بقول لكم انا مبسوطه ان في حاجات دخلت حياتي، منها الهدى بيوتي والمنضس طبعا عجباني شديد، لكن اهم حاجه اهم تول يعني هي اسمها شنو؟ من استطاع عليه سبيلا من استطاع عليه سبيلا. الحاجه اللي ما بتقدر تشتريها بتكون بتعاين لها دايما، بتتفرج كده ما عارف انك هتقدر تشتريها 200 ولا كيف ولا اي حاجة، بسبب انها غالية. لكن طبعا البلد دي فيها ميزة سمحة شديد في امريكا، يعني انه في عروض بتظهر مرات ساعة ساعتين مش عارف كده يعني. ده الفكرة بتاعت العروض دي هي اللي خلتني اخد سيجما براشز. انا بقى عندي سيجما براشز يعني انا بقى عندي سيجما براشز، مجموعة بتاعت 15 برش. دي الست اللي اسمها الالتيميت كروم برش سيت. الست ده هتكلم عنه ان شاء الله في فيديو تاني بالتفصيل، لكن الست ده الحصل كالاتي. الست ده اصلا سعره ان شاء الله اكون متذكره، اصلا سعره 150 دولار. اصلا سعر الست ده 150 دولار. انا اخدته بكم بالتخفيض اللي هم عاملينه؟ 61 او 62 دولار، تخفيض فظيع يعني كم انا بجد ما قاعده اعرف اعمل، يعني ما بعرف احسب على الهواء. فكان تخفيض خرافي يعني لحاجه انا بجد
كانت واحدة من أمنياتي إن أنا يكون عندي سيجما. طبعا يعني ما حأنكر جميل جيسب يعني اشتغلت معاي فترة طويلة شديد ولسه شغالة ولسه سمحة، لكن تاني حتلقوني متلحة ده، حستعمل حبيبة قلبي سيجما. وكده أقدر أقول لكم ختامه مسك. طبعا في حاجة تانية كده، المشتريات ما انتهت يعني. كان خدت لكم في فيديو براهو المنتجات اللي اشتريتها من إبسي كعرض كده براهو، هحط لكم اللينك بتاع الفيديو ده فوق. وفي تاني جاتني إبسي اللي هي بتجيني شهريا، وعملت برضو اشتراك في سيفورا اللي هي نفس الفكرة بتاعت انه يرسلوا منتجات، لكن سيفورا برسلوا ترافل سايز. اسمها بلاي، الخدمة اسمها بلاي بتاعتهم، فبرضو اشتركت فيها، دي كانت ب$10. فديل تبع المشتريات كلها حاجات من صرفات أنا صرفتها. المهم ده التوتل بتاع مشترياتي في الشهرين ديل. أنا مبسوطة بيهم شديد، مبسوطة بيهم خالص خالص خالص، بالذات كم حاجة كده معينة. عموما هو طبعا انتوا عارفين الواحدة فينا بتشبع من الميك اب ومن الحاجات الحلوة دي. لو انتوا جربتوا اي حاجة من الحاجات دي اكتبوا لي تحت وروني رايكم فيها شنو. انا لسه في جزء طبعا ما استخدمته. لو مشترياتي عجبتكم بليز اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب. تحت في المربع الأحمر دي فيه كلمة اشتراك، جنبه في جرس، بتدوسي على الجرس، بتضغطي all notifications على أساس إنه كل ما ينزل مني فيديو تجيكي رسالة بيه. أتمنى ألاقيكم في فيديو قريب.